هذا c'est un petit virus invisible. تسمى ربي قالنا غير تسمى ريحو tranquille، تسمى حاجة لو كان يحب الاكسجين نموتو كاع كيما رانا خو. ورمضان انا عندي ما كاش رمضان. معليش، عبرنا عليها فنيا، قلت لنا عندك. ايه بصح رمضان كي كانت الحالة. معليش معليش. فكرنا فيها. فجيتنا يا سيدي رمضان يا شهر التوبة والغفران، تراويح زكاة والإحسان، خليت دموعنا ويدان، في المساجد يقوى الإيمان، بتقوى وترتيل القرآن، تسامح ما بين الإخوان، صلاة على نور الأديان، جيت بالخير وبالشان، صيام كيف تجي البدال، جبت الفرحة والسلوان، عنك تتفاجأ المحل، ليلة القدر نور مزيان، كيف السما يفتح البيبان، تبقى مدهوش وفرحان، عنك تتفاجأ المحل. فجيتنا يا سيدي رمضان يا شهر التوبة والغفران، تراويح سكت والإحسان، خليت دموعنا ويدان. فجيتنا يا سيدي رمضان يا شهر التوبة والغفران، تراويح سكت والإحسان، خليت دموعنا ويدان. ان شاء الله ان شاء الله. يعني رغم ان التراويح صح ما كاش في المساجد، لكن التوبة والغفران وابواب الله تبقى دائما مفتوحة دائما. والتسامح اللي كان ما يهضرش مع اخوه ولا مع جاره، تسمى هذا هو الوقت، surtout دوك زادنا ربي هذا الشيء هذايا يرطابوا القلوب. bien sûr. ان شاء الله. هي حتى.